الحمد لله رب العالمين. حذرنا من الفتن ما ظهر منها وما بطن، واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له يعلم السر والعلن، واشهد ان محمدا عبده ورسوله. عمر عند ظهور الفتن بالاعتسام بالكتاب والسنه، صلى الله عليه وعلى اله واصحابه وسلم تسليما كثيرا. اما بعد، أيها الناس، اتقوا الله تعالى واعلموا أن الإنسان حينما يقع في خطر من الأخطار إما أن يكفر في أسباب النجاة، وإما أن يأخذ بها فينجو، وإما أن يستسلم ويترك الأسباب التي بها نجاته فيهلك. وبلي إسلاما ربي خيسا صدادا فتنا زمن الراتي فما ننجا. يا قبروتن إسلاما بيخا ربي خيسن كان صدادا علمنا ما يروم دنيا تنرتي أرقمي جرو جفاهو حالها ما قد خيس جراجا مالف تفكر قدو يسر الجرا واقل اللالو قبا علمنا ما خن يقا واقل اللاله والما يساد فججو تكا سببا نغيبه دا تكا سببا هلاكمو خناتو يسرد فجرو دنياتنا خيستي خنافو والمين كان خيستي أكا إفلالو فججة تفكر يقوم تكاليو واقلالو ديسو هنقبو جاوب لين إسلاما يومو واقلالالي سببا نغيبه سا أركتك أبچو قبا إرى نغيبها yoo qaalii rabbii isaa jala butamee asbaaba nagaya isiin bahu san keeysatti xiinxala godhe nagaya baha. yoommoo qaalii rabbii jala butamuu dhiisee waa gallaaluu kana waa xiinxaluu yoo hadhiisu taate osoo hin beeyne sababaa halaakaa isarra dhufee san keeysa seenaa jaa obboleeyyan islaamaa. وإننا يا عباد الله في هذه الزمان قد وقعنا في أخطر كثير وأحاطت بنا فتن وشرور مستطيرة. وبلي إسلاما زمن خين يخون زمن أما نتجر خوني زمن شريه الدمات زمن خير كيست قولات. وبلي إسلاما فتنا هدون مرسجرا شريهم تورات نت مرسجرا. وبلي إسلاما خناف يا قبرتي مسلمة قبرتي مسلمة تفكر ليسون قبدو وان دفاخنا قل اللالو قبدا. وقد أخبر النبي صلى الله عليه وسلم أو وقوع الفتن في آخر الزمان. وبلي سغي وبليتي مسلمة نبي محمد صلى الله عليه وسلم ابسنو قدني جران وبليين إسلاما فتنان آخر زمنا خيست أكيسين لفبوتي ديمتو نبي محمد صلى الله عليه وسلم ابسنو قدني جران سببا نجينا من التنبه اللي ابسني تجران. فان أمير المؤمنين علي بن أبي طالب رضي الله عنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: ألا إنها ستكون فتن. فقلت: ما المخرج منها يا رسول الله؟ قال: كتاب الله فيه نبأ ما قبلكم وخبر ما بعدكم وحكم ما بينكم، وهو الفصل ليس بالهذل. من تركه من جبار قسمه الله، ومن ابتغى الهدى من غيره أضله الله. هو حبل الله المتين، وهو الذكر الحكيم، وهو الصراط المستقيم. رواه إمام أحمد والترمذي. وبلي الإسلام نبي محمد صلى الله عليه وسلم ابسب الله نوخنني جران علي بن أبي طالب رضي الله عنه نبي محمد صلى الله عليه وسلم نين دقيجا يا قبرتش مسلمة يا قبرتي مسلمة قناد فتنان أرقمو تيسي. جاء النبي محمد صلى الله عليه وسلم فتنا هدوت أرقمو تاء أكن جاني نبي وديسنان. فقال علي بن أبي طالب: ما المخرج؟ دوبا مالي فتنا سنجلا أكم اتباهن يا إرقما ربي فتنا جلابهن أكم إنما افتها. قال النبي صلى الله عليه وسلم:
نبي محمد نجان فتنان هدو أرقموتا فتنا سنجلا نمني بهو برباد خطاب ربي كبنا جبي فردا جان نبي صلى الله عليه وسلم أبليس غي أبليتيتيا خطابني ربي دين كيستيس دنيا كيستيس آخراتيس خطاب ستيسو دنيا تنتيس فتنا هدو جلا خسباسو فتنا هدو اللي خيس قبطو أتباتو خناب ججا أمسي نبي محمد صلى الله عليه وسلم فتنا هدو جلا بهو دافنو دامن خطاب ربي قبضاجا فيه نبأ من قبلكم كتاب ربي قرآن خنا خيست oduu warra isiniin duraa jira oduu warra ganaa gaafa nuti duniyaa tanarraa yaaneellee oduu warra ganaa argamuullee keessa jira akkasumas rakkoo sababa jireenya keenyaa keessatti argamte furmaata san cufaa keessa jira kitaaba kana wahuwa alfaslu quraanni kuni ishaaqaa baaxila adda baasaa tahe leeysa bilhazili jecha qoosaatii miti obboleeyyan islaamaa quraanni jecha haqaa baaxila addaan baasu jecha qoosaadhaatii miti nama quraana qabachuu lakkise mootii jabaa fedhellee haa ta'uu qasamahullaahu rabbiin isa cabsa jeen nabi muhammad sallallahu alaihi wasallam mootii jabeenyaan addunyaa hoogganullee haa ta'uu rabbiin isa cabsa jeen nama quraana rabbii lakkise ka kitaaba kana qabachuu dhiise rabbiin isa cabsa waman ibtakhal hudaa min ghayrihi adallahullah karaa qaceelloo karaa guddinaa karaa bareedinaatiin isaa achi barbaada kajee rabbiin karaarraa isa maysa karaa jallinaatii isa karaa ibiddaa karaa hongoodha sani isa qabaa jaan rabbi subhaanahu wa ta'ala kitaabni rabbii kun wahuwa ablullahi ilmatiin haada rabbii jabaadha namni isa qabate waa takkallee jalaahuu nagaya baha wahuwa zikrul hakiim quraanni gorsa gurguddaadha gorsa rabbi subhanahu wa ta'ala waacufa murteeyseeti gorsa sammuu namaa keessaa bahuu miti quraanni gorsa rabbi subhanahu wa ta'ala if biraasii gakkenne san namni sitti hima malee quraanni kuni sammuu namaa keessaa sammuu uumaa takkaa keessaa waan bahaatii miti jechuu obboleessa kiyya obboleeytiitiyya kanaaf wahuwa siraaxul mustaqiim quraanni rabbi karaa guddaa jannata si geessu خنافو خطاب ربي قبدا فتنا أدى جلا بهوداف چنكي الدنيا آخرة خيسا بهوداف إكينيا دنيا آخرة خيسا بهوداف نمني فتنا جلا نجيب بورباده خطاب ربي قبدا جچورا من نبي محمد صلى الله عليه وسلم رواه إمام أحمد والترمذي وقال صلى الله عليه وسلم أكسمو بلين إسلاما نبي محمد نجان أماس حديث برا خيست إني تاركم فيكم أني سين كيس لك سيتين جرا جان نبي محمد صلى الله عليه وسلم ما إن تمسكتم به لن تدلوا وايو إسيني سقبتن جلنن إسيني ديسي ديمي دنيا تنرت كتاب الله قرآن ربي تين سني دي سي ديمه وسنة حديث خيان سني دي سي ديمه جان نبي صلى الله عليه وسلم ففي كتاب الله وسنة رسوله صلى الله عليه وسلم النجاة من الفتن وبلي سخي وبلي تيتيا كتاب ربي تي في حديث نبي خيست نجيبه جرا فتنا دنيا آخرة خيست إرا نجيبه جرا قچلو بربادوس قچلو إسا خيس جرا خرا جلنا را خرا قچلو سينوتو إسا خيس جرا وفي العراض عنهما الهلاك والغاية وبلي سخي وبلي تيتيا كتاب ربي را غرغلو خيستي هلاك غدا جرا اكسمتي جلنا هماته كيس جرا جچو وقد قال الله في محكم كتابه قال اهبطا منها جميعا بعدكم لبعد عدو فإما يأتينكم مني هدى فمن تبع هداي فلا يضل ولا يشقى ومن عرض عن ذكري فإن له معيشة ضنكا ونحشر يوم القيامة أعمى قال رب لم حشرتني أعمى وقد كنت بصيرا
قال كذلك أتتك آياتنا فنسيتها وكذلك اليوم تنسى أبلي الإسلاما رب سبحانه وتعالى أكن جاء قرآن ساخيست قرآن نخوني أكدت إني فتناج فجلا نجي سباس رب سبحانه وتعالى إبسنو خنجرا غاف رب سبحانه وتعالى أبا خيني آدمي في هوا قباسني قبوس أكن جاء رب سبحانه وتعالى بوا جنة خيرا وهينو سميتنا الراقبوا إسن شفتنو إسني في شيطان خنيس غرين كيسن غريف تلاتا بوا أسر راجين أمو غافا دنيا لفتنا الراقبوتن يو إسن الدفه جياخي ياوني نمك أجيل چايو إسن الدفه نمني كأجيلون لفخاو إسني قبوس سنجل ديمه فلا يضل ولا يشقى هنجلتو هنونغو فتنان takka dhuftee teeysa yalliftuu sinjirtu gaafa fuula kiyya dhufee soonga waadhaa miti jee namni kitaaba rabbii san qabate waman arada an dhikri namni immoo qur'aana irraa garagale fa inna lahu maciishatan dankaa duniyaa keessattis jiruu cinqii isaaf jira jee jiruu yaadee yaadan baane tan nyaatee beelan baane tan dhugee dheebuun baane jiruu hiraar jiruu halkanii guyyaa هوركا دغوغتو سنماتو إساف جراجا رب سبحانه وتعالى جيرو چنكيتو إساف جراجا نما خطاب ربي را غرغله وبلي الاسلاما نمني رب سبحانه وتعالى قرآن خنا اتهاسو جرو نما خنا ديرا دلادا مالف قرآن خنا يا دودمنا ساعتك قرآن اغوني سادي دم يا فررا قرآن مالي وني قرو دبنوف فإن له معيشة دنكا جيرو چنكي إساف جراجا ونحشره يوم القيامة أعمى قويا قياما اللي بلا حالتين إسخافنا جاوب بليس غيوب بليتيتيا دوبا إني قويا قياما غاف فول در ربي في أكنا جا يا ربي مالي في بلا قوتين خافته غافان دنيا جيرو سنو إجنو مانقبا أر مالي في خيجن قبن قوتين خافته أكنا جا ربي ساتين سبحانه وتعالى قال ربي نجان دوبا كذلك دبين أكما أتدلي ديبر أتتك آياتنا قرآن خين يسد دفتيتي فنسيتها أتيسي لكفتي وكذلك اليوم تنسى أتيسر أكما غاف دنيا قرآن ديفتي راغر غلتي تيسوسانيتي الرب اللما تنان إبد خيسا لك فامتا جار رب سبحانه وتعالى وبلي الإسلام هاقلا لو رب جوخنا أسرتين چنكي مدته غافا چتيس بلا تاتي نعمة رب سبحانه وتعالى قبروتا نساتيه اومي جرتو تاني واني الرئيجين إجانين أركين أچي خيسة جرتو تقلبير للرسياني يجيا بريدنا أنني أدادا تربي أچتي اومي غافا أتي أرى قرآن أركو ديفتير راغر غلطي رب سبحانه وتعالى أنني سنيسي أكاتين أركين يسي قول جاچو خناف بلين إسلاما مال تو قرآن خنا إجتين يتنا الله لورانو همبس مالي قرآن خنا شاغلو دتمني هنكني نرد في مالي ركون قرآن خنا فيرو تكا خنمون دتبمته قرآن أكنما نجدو تاو جريجو خنا فبلين إسلام عباد الله لقد أصبحنا في فتن عظيم فلننتبه لأنفسنا ولنأخذ هزرنا وبلين إسلام الرفتنا ندون مرسيته جرته وبلين إسلام هادم ماينو لبوته نتنا هادم ماينو خرا ربي سبحانه وتعالى الراتبا قد جيسن اتهابا كنو ومن هذه الفتن فتنة المال وبلين إسلام فتنان الرنو مرسيته جرت فتنان ندون لبون تينيك هرم دنيا خنا قفاف قل لويته هلكني قويا يعني نتي قلبي تينيك خيسا قمنو هرم خنا قفتي تهون فتنة أوليتي وبلين إسلاما عن كعب بن مياد رضي الله عنه قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول نبي محمد نين دقيجا إن لكل أمة فتنة أمة ربي سبحانه وتعالى نبيوتا بخن شفاه فتنات إساني فجر جاء النبي صلى الله عليه وسلم فتنة أدات أمة شفافو جرا وإن فتنة أمتي المال فتنان أمة غيا هريد جاء النبي محمد صلى الله عليه وسلم قلبين المنما
خأمة نبي محمد كوني هرت فنفمو أكمتي ومفيدا أكمتي نما قلتا جتشو بيشا قلبي نما يادو آخر الرادقتو خناتو فتنا أمة خيات جاء النبي صلى الله عليه وسلم رواه إمام أحمد والترمذي وابن حبان في صحيح وقال صلى الله عليه وسلم أماس نبي محمد نجان فالله يا أمة خيّة ربي تيسني خخد ما الفقر عشاء عليكم أواه يما يسن الران صدادو هيما لفتي سن كبه يسن ميدا يسن الران صدادو ولكن أخشى عليكم إنما هو نسن الران صدادا أن تبسط الدنيا عليكم قلبين تيسوان برا لكفت دنيا بل إنما دنيا بچا يا دوران إسن الران صدادا كما بسطت على من كان قبلكم فتنافسوا كما تنافسوا أكما ورّي إسنين درا دنيا خيستي والدرقمي إسنين دنيا بيتشا خيست آخرا خيست والدرقمو ريفتني خرادين قبچورا خرادين كيست والدرقمو ريفتني دنيا بيتشا خيستي والدرقمو نسين الراسو دادا وتحلككم كما أهلكتهم أكا ورّي إسنين درا سن هلاكتتي دنيان تن إسن هلاكون إسن الراسو دادا جاء النبي صلى الله عليه وسلم رواه إمام أحمد والشيخان والترمذي وابن حبان عباد الله ألا وصلوا على عبد الله رسوله وخير إمام نبينا محمد كما أمركم في كتابه إن الله وملائكته يصلون على النبي أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم عن خلفاء أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن الصحابة أجمعين وتابع بإحسان إلى يوم الدين رب العالمين اللهم طهر قلوبنا من النفاق وأعمالنا من الرياء والسننا من الكذب يا رب العالمين اللهم آمنا في أوطاننا وأصلح أئمتنا ولاة أمورنا واجعل ولايتنا في من خافك واتقاك واتبع رداك يا رب العالمين اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين وانصرنا على أنفسنا والشياطين وعلى جميع أعدائنا في الدنيا والدين برحمتك يا أرحم الراحمين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات إنك سميع قريب مجيب الدعوات يا رب العالمين ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم تب علينا إنك أنت التواب الرحيم عباد الله إن الله يأمركم بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون فاذكروا الله العظيم الجليل واشكروا على نعمه يزدكم ولذكر الله تعالى أكبر والله يعلم ما تصنعون